الإطلالة كاملة على البحر. الهدوء وطبيعة المنطقة والإطلالة البحرية عناصر بتميز مشروعنا دينيز اسطنبول عن باقي مشاريع اسطنبول. بمشروعنا هاد في شقة حالياً للبيع 3 غرف وصالة بمساحة إجمالية 180 متر مربع ومساحة صافية واسعة أيضاً 133 متر مربع مع هذا التراس الواسع جداً، وفي حمامين بهي الشقة. الأشياء الجمالية الموجودة بهي الشقة حالة التوزيع فضلاً عن التقطيع. التقطيع كله مربع وبالتالي يسهل فرش هي الشقة. طبعاً حتى شفنا التصميم الخارجي لهذا البلوك فيه لمسة عربية جميلة جداً. إذا حابين تتملكوا هي الشقة بهذا المشروع كل ما عليكم تتواصلوا معنا في امتلاك العقارية. إلى اللقاء.